السلام عليكم. السلام بنات. عليكم. كيفكم؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله. يلقاكم هاد la vidéo في تمام الامور. رمضان مبارك سعيد. غادي نديرو هاد النهار هاد الحريشات واعرين يا البنات. المهم راني خديت هنايا البنات الجبانيه ودرت فيها واحد جوج معالق ديال الزبدة غير مذابه، خدات لينا حرارة المطبخ. المهم حتى اخر لحظة جيت نديرهم وقلت نصور مع البنات، يعني كيستاهلوا ديريهم في هاد رمضان. خديت هنايا 250 غرام ديال السميده البيضاء و250 غرام ديال السميده الصفراء، وعندنا هنايا قبصه الملحة، وعندنا هنايا الزيت الزيتون، نص كاس ديال زيت الزيتون. السر في هاد الحريشات هو داك الزيت الزيتون، الصراحة كتعطي المذاق رائعة. المهم ها نتوما غادي نخوي هنايا في الجبانيه ديالنا. عندنا هنايا واحد كيس د الخميره ديال ايديال، شوية د الملحة. المهم الملحة كتبقى اختيارية. وغادي ناخذ هنايا واحد المعلقة صغيرة ديال العسل. هاد العسل هادي غير الحموريه ماشي شي حاجة اخرى البنات. المهم صافي راني خديت هنايا معلقه ديالي. ايوا صافي. المهم غادي نبسبس هنايا هاد السميده اللي عندي راه مغربله. غادي نديرو هنايا هاد نص كاس ديال الزيت بلديه. صافي المهم غادي نبقى هنايا غادي نبسبسها مزيان. دابا هنايا انا اللي لاحظت واخا زولت هذيك الزبدة، زولتها من الثلاجة بكري، ولكن ما ساعدتنيش بزاف مزيان في الخدمة. هانتوما كتشوفوا ما كتبغيش حتى تفرتت معايا. ايوا صافي. المهم غادي نبقى معاها هنايا. المهم انا في التالي المهم حاولت ندمجها في السميده اللي عندي. ايوا صافي. المهم ها هي اللي مهم عندها الزبدة في الثلاجة بغات تذوبها تذوبها، ما كاينش شي اشكال. صافي. المهم ها انا الصراحة كنخدم بيدي اليمنية، ما كنخدمش انا بالكوشيه، ما فهمتش. المهم التصوير كيجاني حول وقيله. هانتوما المهم غادي نكمل هنا داك نص كاس ديال الزيت البلدية. يا هذا هو السر ديالها، كتجي هشيشه يا البنات. هنايا راه كنمونطي معكم الفيديو وراني كليناهم، يعني حطيته مع براد اتاي. والله الا رائعين. اللي عنده الوليدات كيمشيو مدرسه يديوهم معاهم. صافي. المهم هنايا كتبقى الماء عيني ميزاني، راه خدا ليا شي 4 د الكيسان د الماء، حيت السميده سقات كتشرب بزاف. خليتها ترتاح، فاش مشيت لقيتها عاوتاني بقات بحال قاصحة. هانتوما كنحاول باش ما تبقى لي حتى شي جهة ما داخلاش فيها الماء. شفتوا دي هي الطريقة الصحيحة ديال التخلط ديال الحرشه. المهم هادو راه حريشات صغيورين، بحال مثلا جاو عندك الضياف، ولا بحال مثلا هكا الوليدات الصغار فرديين، يعني كل واحد كيدي على قد كل واحد جوج حبات ولا حبه. هانتوما شفتوا راه كنحاول هنايا كنشوف هذاك سميتها ديك السميده واش بقات شي جهة ما مخلطاش. المهم ردات ليا شي 4 د الكيسان ديال الماء، حيت واخا وقفت التصوير فاش مشيت عاوتاني زدت ليها شوية د الماء. المهم عينك ميزانك، الماء كيبقى عينك ميزانك، وكيبقى على حسب سميتو، على حسب السميده. هنا صدقات لي انا سميده كتشرب بزاف. ايوا صافي. المهم كنستمروا بهاد الطريقة هادي. هي الحرشه اصلا ما كتعجنش البنات، راه بزاف ديال الاخوات كيعجنوا الحرشه، ولكن لا، هي الحرشه هكا الا بغيتي تجيك الحرشه، يعني كتحسي بالحرشه ما مدقساش. هي الطريقة الصحيحة وديال المحترفات الكبار اللي عندهم المحلات. هادشي اللي شفت انا كيديروا. هي غير غادي تشوفيها واش كتجمع صافي. بحالي انا هنايا صافي راه داك الماء صافي، واخا نزيد ليها الماء يعني راه غادي تشرب ليا غير داكشي صافي، يعني هذا هو القوام ديالها، يعني جاهزة التحضير. صافي. المهم هنايا البنات خديت المقله ديال الحرشه، درتها دهنتها بالزبده، المهم غادي ندردر السميده ديالنا، السميده الصفراء ولا البيضاء، المهم اللي عندك متوفر، ماشي ضروري نقولك بيضاء ولا الصفراء، المهم اللي عندك متوفرة. ايوا صافي. المهم غادي نشكل هنايا الحريشات ديالنا. خديت معلقه صغيرة غادي نشكلو على هاد السيركل اللي عندي، الدائرة باللغة العربية. صافي. المهم ها انتم شفتوا كي كتجي مقاده. صافي. غادي ناخذ عاوتاني وحده اخرى، غادي نستمر هكا تنكمل المقله كاملة. انا عطاتني هنا la quantité، المهم بحال نقول لكم مقلة ونص ديك التقده اللي درت. غير شوية د الخاطر كلشي كيسالي. كندردر هنايا حتى السميده، صراحة كيجيو هائلين. المهم غادي نستمر هنايا تنكمل هذيك la quantité اللي عندي ديال الحرشه. هانتوما البنات نتوما شفتوا هو بنادم الصراحة الله هو اللي كيدير حاجة في دارو مزيان الصراحة، ماشي اي حاجة نشريوها من الزنقة، surtout هادشي ديال الحرشه ولا الرغيفات ولا. المهم ها نتوما بديت كنقلب هنايا بهاد spatule هادي ديال المقله. نتوما شفتوا كي كيجيو هائلين تبارك الله ما شاء الله، راه كيتفرتوا غير بوحديتهم، يعني ما غادي يحشموكش. اللي غادي ديرهم اول مرة ما يحشموكش مع ضيافك مع اي حد. البنات عافاكم ما تنسوناش باللايكات و subscribe. دمتم في حفظ الله ورعايته. السلام عليكم ورحمة الله.